Shopping صار أحيانا على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك فيكم تصيروا تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم إلا تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الغرض لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. صرنا بعصر الشباب تهتم بأناقتها ونظافتها مثلها مثل البنات، من هيك صار في مكانات متطورة تساعد على هالشي. Groomer Pro سعرها $30، هي مكنة حلاقة بتشتغل على البطاريات، شغلتها تحلق الشعر من دون أي وجع أو علامات على الجسم. هالمكنة multiple use لأن فينا نستعملها على كذا منطقة بالجسم يلي هن الدقن، الشوارب والسوالف، وما بتسبب ولا جرح لأنه شفرتها stainless steel. مش بس هيك، حتى فيكم تستعملوها لإزالة الشعر من الدينين، من الأنف أو الجسم، مثل الإيدين أو أي مكان آخر. Groomer Pro بتوفر عليكم وقت وفيكم تستعملوها انتم ببيتكم بلا ما تقصدوا الحلاق تبعكم. ب $30 بتوصل لعندكم free delivery ومكفولة لمدة سنة. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. كلنا بنحب ناكل تبولة، بس بنعتل هم فرم الخضرة والبقدونس لأنه بياخدوا وقت كتير. مع 60 Second تبولة انحلت هالمشكلة. هالمكنة بتفرم البقدونس بثواني، ما قلنا إلا نشد الخيط 3 أو 4 مرات، وكل ما نسحب الخيط أكتر كل ما ينفرموا زيادة. ومش بس هيك، ارتحنا من فرم البصل يلي ببكي كل ستات البيوت، كمان بثواني وبينفرموا. والأهم كمان إنه ما بقى نعرض إيدينا للسكاكين وما بقى نتلبك بالأدوات الكهربائية التقليدية الثقيلة. 60 Second تبولة بتفرم البندورة من دون ما تغرق بالصوص تبعها، وبتفرم اشياء كتير قاسية مثل المكسرات وحتى الجزر بتقطعه على شقف صغيرة من دون أي مجهود، بإصبع واحد 3-4 مرات وبيجهز كل شيء. 60 Second تبولة مكفولة لمدة سنتين وفيكم تحصلوا عليها ب $32 بس. ومش بس هيك، بيجي معها هال salad bowl هدية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصلوا لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. إذا شعرنا frisé وعم بعذبنا تنملسه أو بدنا نعمل brushing بسرعة لأنه إجانا مشوار ضروري ومش قادرين نروح عند الحلاق، هالفرشاية هي الحل. Straight Pro على الكهرباء، مصنوعة من أجود أنواع السيراميك، بتحمى كتير بسرعة وفينا نقوي أو نخفف حرارتها مثل ما بدنا، وأكيد فيها LCD screen تنحط الحرارة يلي بتناسب نوع شعرنا، وفيها توصل لل 230 درجة، يعني قد ما يكون الشعر صعب تمليسه هاي Straight Pro رح تقوم بالمهمة وشعرنا بيملس بسرعة. استفيدوا هلأ من العرض لأنه فيكم تحصلوا عليها ب $26 بس بدل $36، وبتوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55. قد ايه بنعطل هم بس بدنا نقطع شيء، بدنا نشيل ال cutting board والسكين المناسب لكل شغله، والتقطيع بياخد معنا وقت والتنظيف كمان. بس مع Coupe Express انحلت هالمشكلة. Coupe Express هو سكين و cutting board بنفس الوقت، بقص لنا حيلا شغله بدنا اياها بثواني، بقص 10 مرات اسرع من الطريقة التقليدية، بقص الجزر، البصل، الخيار، الذرة، بطاطا، جبنه، دجاج واللحمة. Coupe Express مزود ب ressort لتسريع عملية القص، ومزود كمان بقفل لسلامتنا تنضبه من دون ما ياخد محل. فيكن تحصلوا على الواحد ب $24 أو الاثنين ب $30 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 وبيوصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان free delivery. لكل الناس يلي بيعانوا من مرض التكلس والنشاف بالعمود الفقري، الظهر أو الرقبة، الحل الطبيعي الوحيد هو Reflex Cream. هالمستحضر مكون من زيت الصنوبر، الصبار ومادة ال allantoin. Reflex Cream كفيل بإعادة ترميم الخلايا الغضروفية، تنشيطها وتجديدها. مادة الإلاستين والكولاجين بخلوا الغضروف سميك وخلايا متماسكة ليقدر يعطينا على طول انزلاق ورياحة بالمفصل، وما نعود نحس بأوجاع عند الحركة. ولكل يلي بيمارسوا رياضة وبيتعرضوا لوقعات وكدمات قوية، فيهم يستعملوا Reflex Cream ليتجنبوا المشاكل الغضروفية والتكلس. Reflex Cream فيكم تحصلوا عليه ب $45 بس وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. ما لكم إلا تتصلوا ب Best Seller على 01 44 55 55. مين. مين منا ما بيعاني من أوجاع الظهر والرقبة، إن كان بعادتنا الغلط بالمكتب أو إذا بحكم شغلنا عنا السواقة لوقت طويل أو بأي عمل متعب بنعمله بحياتنا اليومية. Royal Posture مشد بينلبس على الظهر لتجليس العمود الفقري وانحناء الظهر، مش مثل غيره من المشدات، مصمم بطريقة كتير مريحة لحتى ما يزعج بالتنفس، وحتى فيكن تلبسوه تحت الثياب لأنه منه سميك وما ببين. ولكل شخص عنده disc أو تكلس ما له غنى عن Royal Posture. بسعر $28 بس واصل لعندكم وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة توصيل إضافية. Royal Posture كفيل للتخلص من أوجاع الظهر والرقبة. ما لكم إلا تتصلوا ب best seller على 01 44 55 55. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو تشيلو Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. تشيلو Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظف لنا الإزاز قد ما يكون كبير بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. ممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة، بتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. تشيلو Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب $36، ولل double vitrage ب $75، والأهم إنه مكفولة ل5 سنين. اتصلوا على best seller على 01 44 55 55 وبتوصل لعندكم free delivery. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم تتصلوا على best seller على 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.